هايدي البنات، الكوكا تاعنا ها هي وجدت، هاني طيبتها ودرت كيما حكيت لكم، يعني ما وريت لكمش كاع التفاصيل، بصح شرحتها لكم غايه، يعني ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هنايا راني حالتها شوية شواله، مانيش ملحقه حتى لتحت. دوك هنايا نحلها معاكم ونوريكم كيفاه جات الكوكا تاعي وكيفاه جات مورقه. هاتسنوا البنات، ها راها حامية، ها ياضره ياضره البنات، ياضره ياضره، ها سخونة. غادي تشوفوها معايا. شوفوا شوفوا البنات، شوفوا شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. شوفوا، شفتوا البنات، جات ما شاء الله. بالصحة والراحة عليكم، سلام.